وفرحت على الاخر اللي بطل البرجوليه من قبيلة نهاير rangement هاكم تراو حسيلو نفرز اش عندي واش ما عنديش وندخل عملتهم الكل. اما بربي عندي نداء صغير لل les faux profils، plutôt مش les faux profils، للعباد اللي دقنا ربي نهار وعرضونا في حياتنا ولينا اصحاب معاهم هكايا، ولا حتى تقابلنا ولا غلطنا عملنا قهوة ولا فما شكون هكايا يكرر لنا باش نعملوا قهوة معاهم والا حطتهم الدنيا حيصيروا في ثنيتنا un certain moment، وتو متخبين ورا les faux profils نهار كامل وهم يسبوا. رانا قلقنا من نفس السبب، بالله يبدلونا. الطفلة في تونس اذا كان نحبوا نسبوها باش نقولوا لها يقع، والطفل اذا كان نحبوا نسبوها باش نقولوا له يمي. بدلونا قلقنا من نفس السبه نفس السبه نفس السبه. نقلق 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 نوع شوية الاخرى نوع شوية يا اخي، معناه يا اخي معناه اخدم على روحك يا اخي وانتج على روحك ونوع شوية. مش بالهم معناها كيف ولينا زعما des instagrameurs وعباد معروفين، نفسيتنا باش تتحطم كيف يجينا message ça va pas. والا باش نسكر انا الانستغرام تو على خاطرني مانيش منجم نجاري القباح. مساكن قسما بالله السبان مش سبان، هي ال réponse نتاعي انا à force ياسر مضخمه معناها ومحترمه، لان انا متاكد معناها اللي هكا يقعدوا ياكلوا في رواحهم، معناها السبه معناها ترجع تجونا الاخر كي تسبونا سبونا بشوية créativité، شوية créativité في السبان. امان امان. وبالله عندي طلب بسيط، العباد اللي خدت من عندي من الموندو من اوت اكتوبر باش يشوفوا داخلين في نوفمبر، ça y est العباد تستنى في ال collection الجاية، خلصوني امان امان، اللي مش خالص تو بالله مش عنده الحق.